وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء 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 قال لا عاصم اليوم من أمر الله قال لا عاصم اليوم من أمر الله قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وقيل
الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل الماء وقضي الأمر واستوت على الجود واستوت على الجود وقيل بعدا لقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح لا تسأل ما ليس لك به علم فلا تسأل لما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين إني أعظك أن تكون من الجاهلين صدق الله العظيم صدق